لكن يا مولاي ردت إلى المدينة بأي حال؟ بأي حال؟ كيف دخلت؟ شلون توجهت؟ وين راحت؟ إذا تريد تعال شوفها وهي حائرة في بيتي أخيها الحسين. خلينا نكمل من حيث انقطعنا الليلة البارحة إخواني. ورايحة ورادة، هذه الدار التي تربت فيها كان تريدني أنسى، كان تريد ننساك وبطل النام محونيني. اخذ ذكراياك من قلبي واخذ صورتك من عيني. أيام قضيت وياك أنا أغيك يا علي أو تناغيني، شسوي وعايش عندي من ذاك الوقت أشباح. عن زينب اقرأي لنا مولاتي. تقول محزون والله محزون، محزون يا بات القلب يا حسين محزون، محزون ولجلك بس تغل دموع العيون. أني شقولا للذي عناك ينشد حسين، حسين يا حسين، والله ينشدون قلهم غلي غياب وجو، والله شي عود اللي ذب الحيد مدفوع. اخويا يا ابو علي ماني قطعت الرجا منكم والظنون، يا دار يا دار الأحباب. طالب مني أقرأ بعض الأبيات الخاصة من الأخوات، ما أريد أكسر خاطرهم، أصل لما أرادوا عن طريق زينب. يا دار يا دار الأحباب إش علامك موحشة يا بيوت الأطياب، والله وين أهلي وين أهلي الغياء حسين. بارك الله بارك الله. تقول شقولا يا أخويا لولا فل البيت طلاب، إذا يجون الطلاب اللي عادة تعطوهم، والله طلاب طلاب، ومن يلفون وفادك على الباب، ترضى أقول أخويا بكربلاء غاب. فتحت عينها وشاف الضلع مكسور، والله فتحت عينها وشاف الضلع مكسور، وختمتها بضلوع الدامي المنحور. فتحت فتحت بالزكية وختمت بعاشور. وصبرها صبرها البشر كل ما يصبرون. بعد بعد يا شاعر قل لنا عن زينب. يقول فتحت عينها ومحروقة باب الدار، فتحت عينها ومحروقة باب الدار،
وختمتها ختمتها بالمخيم عليها انضرم بالنار. ما أدري شقولا غير صيح الثار يا أهل الثار وين الثار طلبون. فتحت عينها وعين الزكية دموم وختمتها بسهم عباس وسهم الضامي المظلوم. الله يساعدك يا زينب بيا يوم بس عاشور جالك حاد لسنون. فتحت عينها ومها تغمل العين وبعدها ما ظلت بعد والدها بس شهرين. وزينب بعد ما ظلت بعد أخوها حسين. استعد استعد انا هيا للابياتها. ويلي وختمتها بسنة بحزان مخزونة. استعدوا اخواني للصرخة. شنو تقول شنو يقول الشاعر؟ فتحت عينها وعلي بالحبل مقيوم. إيه. فتحت عينها وشافت علي بالحبل مقيوم وختمتها بعلي علي علي السجاد هم بالحبل مشدود. الله يساعدك يا زينب مصنوعة إليك يا زينب ثياب السوق. حسين حسين يا بس عاشور يا زينب قضيت العمر بالأحزان ويسمونك المحزونة. ويلي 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 مشغولة مشغولة بدار أخوها. وإذا الجارية جاية قايلة ولزينب لزينب هادي أم لبنين بالباب. صاحت صاحت هلا بمنا شركتنا بالمصاب.